السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعداء بلقائكم أصدقائنا الأعزاء من متتبعي ومتتبعات قناتنا العلم في الصغر كالنقش على الحجر. في فيديو اليوم سنتعرف على أهم 6 كتب لمعرفة الثقافة الصينية. كما يعرف الجميع، لا تعتبر الصين مجرد دولة آسيوية عريقة تمتلك حضارة تمتد جذورها لآلاف السنين فحسب، بل ما يتعلق بالصين من أطعمة وثقافة وتاريخ وعلوم وتكنولوجيا متطورة وقوة اقتصادية يجعلها دولة فريدة من نوعها عالميا. ولأن الثقافة دائما هي أقصر الطرق للتعبير عن ماضي الشعوب العريقة وحاضرهم القوي ومستقبلهم المشرق، نستعرض من خلال هذا الفيديو أهم الكتب التي تتحدث عن الثقافة الصينية. معنا هو كتاب نظرة على الثقافة الصينية. أول كتاب كما قلت هو نظرة على الثقافة الصينية، وهو كلمحة عامة عن الثقافة الصينية، إذ يقدم هذا الكتاب حقائق تاريخية ثرية عن الظواهر الثقافية الحالية. تغطي العادات الصينية والمواقع السياحية والعلوم والتكنولوجيا والفنون الشعبية والأدب والتبادل الثقافي الدولي، كما يعد أيضا مدخلا جيدا لأي شخص يرغب في التعرف على الثقافة الصينية. ثاني كتاب معنا هو كتاب اقتباسات من كونفوشيوس. هذا العمل هو عبارة عن مجموعة من الاقتباسات عن كونفوشيوس، وردت باللغتين الصينية والإنجليزية. ويعد كونفوشيوس واحدا من أكثر الشخصيات المؤثرة في تشكل العقلية الصينية على مر التاريخ، كما تمتلك تعاليم وفلسفة كونفوشيوس نفوذا واسعا في العالم. ثالث كتاب معنا هو سلسلة الفنون الشعبية الصينية. صدرت المجموعة عن دار نشر شنغهاي للفنون الجميلة في شكل رسوم توضيحية ومقالات. يركز كل كتاب من السلسلة على فن شعبي واحد، مثل التانغكا، قطع الورق، الملابس، وصور السنة الصينية الجديدة. يمكن للقراء مشاهدة الصور الرائعة وفي الأثناء تعلم تاريخ وتطور كل شكل من أشكال الفن. رابع كتاب معنا وهو كتاب الأحرف الصينية. اللغة المكتوبة هي الوسيلة التي يتم من خلالها الحفاظ على الثقافة. يقدم هذا الكتاب بدوره مقدمة موجزة عن الثقافة العميقة للحروف الصينية، إلى جانب تقديم أمثلة توضيحية. ويبين الكتاب بأن تعلم اللغة الأكثر صعوبة في العالم يمكن أن يكون شيئا مثيرا للاهتمام. الكتاب التالي هو كتاب الرموز الصينية. عبر اعتماد زاوية فريدة في تحليل الثقافة الصينية، اختار هذا الكتاب أكثر من 100 رمز ثقافي صيني، مفصلا القصص الكامنة وراء كل رمز. مثل المرايا الصغيرة، تعكس هذه الرموز سحر الثقافة الصينية التقليدية.
أخيرا آخر كتاب معنا هو رموز جيانغسو، طبعة كتاب الجيب. في الأعلى توجد الجنة، وفي الأسفل توجد سوتشو وهانغتشو. تصف هذه المقولة المكانة الثقافية الفريدة التي امتلكتها هذه المنطقة منذ الصين القديمة. إذا كنت تبحث عن كتيب محمول عن ثقافة جيانغسو، فإن سلسلة رموز جيانغسو هي الخيار المثالي. يسلط الكتاب الضوء على تراث جيانغسو الثقافي، بما في ذلك حديقة سوتشو، أوبرا كونشي، وفن التطريز والموسيقى الشعبية. وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.